أنا بحس الله خلقني بالغلط بهالمجتمع. البني آدمين علي ما علي العيشة بهالأدغال مع الوحوش الضاريات أحسن منهم بمليون مرة. كان لازم أكون بأمريكا. هاي الغلطة الله يرضى عليك لا تعيديها مع السلطة لأنه فيها من 3 ل 6. أو بأستراليا مثلا. أما اللي أنا بدي إياه مثل كيم كارديشيان كيف صار بلا ثياب، أنا هيك هيك بحب هيك راسي، مش ضروري يعني أكون توت. ايش هو التوت؟ سيليكون ولا طبيعي؟ بس أنا هيك بحب. لك دخيل التوت والأخلاق الحميدة. مش مبينة اليوم هول، ما تقولوا مبينتهم. يعني شرف، نزاهة، إخلاص، محبة. شو لي راسي؟ أنا راسي أستراليا، يعني مني ما بحس حالي عربية أبدا صراحة يعني. مني ما بحس حالي عربية أبدا صراحة يعني. لأنه لو بحس حالي عربية بكون حاطة هلأ full make up. تروحي القتل شو ما عملتي جاذبك قوي بلا سآلة يا شو أحلى. وما بعرف شو وظهري عم بحكي ال live. من الهنا، من الهنا. Hello hello، بدي أخبركم البنت البيضة بس تكون بيضة اللي ما بتحب تعمل bronzage، احذروا شو بتحطوا. إلا تقول blush. ليكو أنا شو بعمل تأسمار وما بعمل bronzage وما بحرق جسمي هيك خلص. سبحان الذي كبتلك، لك ان شاء الله بكفنوني صفار رجليك، حني على علبة الالوان اللي ماشي وراكي.